تعالوا نعمل تجربة عملية، تعالوا نشوف إزاي التوكل ممكن يفرغ همومنا، إزاي لو خليت ربنا وكيلك همومك ممكن تفضل زي ما هي بس حجمها هيقل أو تروح خالص. تعالوا نتخيل أو نعمل عمليا إنك هتشيل همومك اللي شايلها في دماغك وهتعبيها في شنطة، ونعمل كده فعلا. إيه الهموم يا ترى اللي هتشيلها؟ هم الجواز، هم مرض فلان، هم فقد حد من الأحبة توفى، هم الشغل، هم الفلوس، هم الديون، هم حلمك ومشروعك لنفسك تحققه. تعالوا نتخيل إن كل واحدة من دول بنعبر عنها بحجر زي ده. ممكن هم كبير حجرة كبيرة، وممكن هم صغير حجرة صغيرة، وتعبي في الشنطة، تحط في الشنطة همومك كأنك بتطلعها من دماغك وتحطها جوه الشنطة. وركز وانت بتحط، ده الهم الفلاني وده الهم الفلاني وده الهم الفلاني. شيل الشنطة وشوف قد ايه الشنطة تقيلة. على فكرة حقيقة هو ده اللي حاصل في حياتنا، انت شلتك تقيلة عشان انت مش متوكل على الله، عشان لو رحت له قلت له يا وكيل، الوكيل هو مالك الملك. شوف الآية، عشان كده بنصور هنا، رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه. ليه مش رايح تروح له تقول له وكلتك؟ شيله وشوفه قد ايه تقيلة. وتعالوا نكمل مع بعض. شفتوا الشيلة تقيلة قد ايه؟ شفتوا الأحمال في الدنيا تقيلة قد ايه؟ بس انت شايلها في دماغك وفي قلبك، انا بس خليتكم تحسوا بيها على شنطة على كتفك. تيجوا نبدأ نسبح، وكل ما تقول توكلت على الله بقلبك تقوم شايل طوبة ورميها، كل ما تقول توكلت على الله بقلبك تقوم ماسك طوبة ورميها، بس ما تطلعش طوبة من الشنطة إلا وإنت فعلاً حاسس إن إنت أنا فعلاً يا رب توكلت على الله. وممكن تلاقي إن الطوبة هي هي، المشكلة هي هي، بس حجمها بعد ما كانت كده بقت كده، لأن ربنا بقى وكيلك. يلا هنسبح وحنقول الذكر اللي النبي علمه لنا، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وكل ما تقوله مرة ارمي هم من الهموم، وده مش لينا بس، للناس اللي بتشوفنا كمان. اعملوا معنا التجربة دي من غير ما تشيل طوب، اكتب همومك. حلو قوي انك تنزل همومك على ورقة واشطب على كل واحدة وانت بتقول توكلت على الله. يلا يا جماعة مع بعض نقول مع بعض، حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. يا وكيل وكلناك أمرنا، يا وكيل وكلناك أمرنا، يا وكيل وكلناك همنا، يا وكيل وكلناك أمرنا، يا وكيل وكلناك أمرنا، يا وكيل وكلناك أمرنا، يا وكيل وكلناك أمرنا. فرق كبير لما همومك تقل بتوكلك على الله.